السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ صحتكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم وياكم احمد و احمد شنو؟ اليوم وياكم احمد بحلقة جديدة من ماينكرافت server سيروس. بس قولوا لي ايش عجب، شو صار؟ بسرعة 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 اصور حلقات هواية، لان بدأت القناة احب اصور، وما دام يعني تعلمت شلون من اصور يطلع الصوت، حبيت اصور. وهذا صديقي بندر فندر اللي ساعدني وما ادري شنو وهاي وما ادري شنو وهاي وما ادري شنو. المهم، طبعا انا صورت هاي الحلقة على مود كان اكو هكر. يا اخي اريد افتهم، مو 1.8 يمشي وياكل بسرعة، يعني يقمز وياكل وما ادري. هذا يا اجل اصلا عشان ما يندفع. المهم، هسه يعني دا اصور واكو هاكات هواية، مثل هذا سكاي وورز noob، كان هذا هكر وخرب علينا، يعني نزلت speed وما ادري مثل الحلقة السابقة. طي yep، ما احتاج زرع، شو اسوي بيها؟ ما ادري، حطاني اياها هنا الشكل. Yep، احط الاغراض هنا، ما ادري اذا يكون ادوات. المهم، هلا هلا هلا، عندي اكل كومة. المهم، طبعا البارحة كانت اكو مشكلة بال survival، ما ادري ليش كل ما اطب اكو مكان غريب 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 غريب، ما ادري ليش. هالشكل منطقة محفرة، مو محفرة، يعني شلون اقول لكم، من اطب حفرتين، يعني ما اقدر اطلع ابد الا شلون ما ادري. امشي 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 امشي، okay بدي. المهم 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 زقيت. فهاي نفتهم ليش يعني الهاكات، يعني حتى كنت العب وضربت واحد، ما ضربته وقع، رجع بمكانه، وقع رجع بمكانه. سكاي وورز noob، سكاي وورز noob. Yep، هسه راح تشوفون الهكر، راح تشوفوه، راح اجيبه واحد بس واحد ويفعل speed وشوفوا شلون راح يتحارب. يلا دفعة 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 دفعة، والله طريقة تضحك. احمد، شو هو الفيديو اللي تصور عن سيروكس؟ فين؟ بس اعتقد نزل ورجع بمكانه. شوف شوف بس اذا جاء راح يمشي وياكل، او ده لحقه حتى تشوفوه. اكتب point hack، يلا خلينا نشوف ال hack. هاي الحلقة هالشكل بس كشف عن ال hack هذا، لأن أريد افتهم speed وبال arena الجليدية يقمز بسرعة. شوف شوف fly fly speed speed، والله fly و speed. شوف شوف speed hack، speed hack. تم التصوير، تم التصوير، لأن هذول عصبانهم أنا أكذب من أقول عندي قناة. هسه هذا بندر فندر هسه راح يشوف الفيديو، راح يشوف ال hack، راح يشوف ال hack. ايش قد اكره الهاكات صراحة، اكرههم، اموت منهم. يعني شفت ال speed التنفس، شوف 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 ال speed، شوف ال speed، speed speed يا اخي، speed fly. شوف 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 ال speed، speed والله hack. تم التصوير، تم تصويره، مشفت ويركض. كم تصويره. طبعا هذا سيلوكس، اذا شفت الفيديو طي ban IP. شوف شوف، ضربه ورجع. هاي هاك. المهم سيلوكس، اذا شفت الفيديو فهذا اريدك انه تطي ban، ban مو طبيعي. في دقيقة وارجع لكم. أعوذ بالله من الهاك. سكت هاك noob. المهم انكشف. سيلوكس، اذا شفت الفيديو ban IP P P IP P، لان هذا عنده كلران واخته رعنة وتا تهاراكيتو ما ادري شنو هو، وهذا الحساب منوب عد noob، منوب كود وكود اكس اكس كود والف حساب. هو شنو حسباله من دا اصور كذا، بس هو تم تصويره. Yep. Yep، لين وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة إذا مو مشترك. مع السلامة، وي bye، peace.